خد يا بنت هبقى من الناحية التانية. خد يا بنت امشي انت من هنا. لا طالع مجرم. موندو will go where he pleases. Come to Moondo. لا وصل نرفي. هاتلو جيبوا نازل مين؟ الو شو هيك؟ جيبوا نازل جيبوا هو جيبوا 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 وانا قتلت ازاي؟ هو ضرب البرميل بتاعي فانفجر فيه؟ اول مولك ديني في الفيديو ديني قشطه ماشي؟ واحد اثنين ثلاثه ديني. هو جانك بلانك ضرب البرميل بتاعي فانفجر فيه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ طب الميد فيه ثلاثه، ميد فيه ثلاثه ما تكونش ولا واحد لوحده في الصوره. يا ده بيعمل دمج ده يا عم ده ما تقعدش تعمل جايد يعني كانت ليه بالظبط فين كانت ليه ولا ليه عايز اجيب ثورمين عشان اللي هي الواد ده بيعمل هيل فين التاني تروح فين عايز التاني راح فين هو اوه بيبي تربل Stop it. Get some help. Oh. Drake. Hasa Islam. Islam, استغفر بالله. بفكر لو جه هي الايتمات معايا ولا مش الستان. استنى يا اخ. تراني اخذت الستان. قول بليه دياري خرب بيتك يا لهوي تذاكر داون شد ايه stop it لسه اصبر ما عملتش اي حاجة لسه عايز حاجة يا رموش انا عايز دريك طب دي موفت بي طيب دي موفت بي اهو انت بتدي نفسك اهو عايز استنى اموته الاول استنى ما شو يساعدنا في الدريك حاجة تاني؟ عايز اجيب بس ايتمات عشان انا معايا جولد فيها امشوا معايا كلكم بقى امشوا معايا كلكم يلا راموس كمل كمل انت بص بقى حوش تعالى تعالى اقول لك ترحم دين امي عايز اقول لك حاجة اوري عبد بقول لك ايه انا خدت فيجو تو اتاك حمود انت تخش ولا مش ناوي؟ انت بتتنك يا حمود ها؟ انت فاجئتني بالموضوع ده ما طلعش ده مش حرفيا خد يا راموس ماشي كمل يا جحش محدش هيجيلك كلهم على روح شادي انا بس يجوا عندي يا عم الموضوع بقى احلى سليب ديون بس اللي هو يوم رجل ورد جاي ولا ايه؟ جاي جرين جاي جرين لعبي هو عايز يبين ليه؟ هو انتوا ما عندكوش غير جسم اللي تطمعوا فيه رجاله ونسوان؟ يلا ده انا متضايق انت لو خدته جي جي
ده فيجو يا جدعان الفايت بالقلم. بس ولا حاجه. استنى عشان الواد ده ممكن يسرق من الدريك. استنوا استنوا محدش يضرب بريك محدش يضرب بريك محدش يضرب بريك. تعال عايز اقول لك على حاجه. يلا. مش عارف انت بتهيمني ليه. مش عارف هو مديني اكزوست ليه. بص بص فيجر بص استنى فيجر تعالى فيجر تعالى فيجر اقول لك حاجه. تعالى فيجر. اوف ايه ده؟ اضرب كيو هاي موت شيل انت جاي لك احمد. يلا كحش يلا واثق فيك. خلاص كده جاب احمد فين؟ بس سي يا عم بس سي انا كنت هد كيو ثانيه كنت تمسح. يا يا لهوي انت هتاكلني ولا ايه؟ هتاكلني من الضحك والله العظيم. الحق عبد الاول استنى الحق عبد انا ما هزرش لو اقول لك لا انا عايز اعتبر ده. نلحق بعض ايوه يا رامو مش عارف ايه ورا ما عايز اني اسكت انا خد انت بتعمل ايه؟ ايه فيش النازل ده تعال قرب بس قرب على الميد شويه قرب على النخيفه شويه قرب معايا انا ضربت لك اه استنى استنى بقى والار تي جي تاني يلا حلو استنى ماشي استنى ماشي استنى راح ده تاني بقول لك هرجع تاني بقول لك انا راح اخد ايه اخد الشيلد كده بس شوف الشيلد ده تعال ايه الاستن الجميله دي يا لهوي يا جدعان خد راح فين يا ما هو ده موت انا على ام خرب خرب استنى هتقول لك انا دلوقتي هو زهقت مش يا ابني احنا صحينا ومتنا وانت لسه عايش احنا صحينا ومتنا صحينا ران باري ران ايه امي يا دينا لا يلا عايز ارمي التورنت بس خد خد اقول لك حاجه خد خد ماشي خد تعال فاهم دخلت جوه الفاونتن ولا كانك دخلت اصلا خد يا ولد حد من الناحيه الثانيه اهو خد يا ولد امشي كده من هنا لا حد طلع مجرم بس انا طلع بس ما سؤال يا ابو فيجا مش هجيب تعوزني انا طيب تعال لف حواليا استنى كده كده حوش استنى كده استنى بروح اشوف فيجر عاوز ايه ترحم دين امي الكوليكتور لميت لك كلها انا معايا 5000 جولد وفول ده انت تجيب ايه؟ حط اهتمامات وبيع اللي حصل في الطاولة ده أحسن حاجة إن راموس بيفرش عليا ولا كأني ولا كأني مثلا الـ ADC استنى كده السلام عليكم خد خد يا فيجر عايز أقول حاجة فيك مش هتضايقني والله بقول لك استنى اشوف السنة دي تعمل السنة دي ايه؟ كتر عليك كتر عليك يلا انقذ مين انقذ مين؟ حاول انا راح احل جيم انا بلشت بالكلب يا ابني ايه ده يا ابني ده؟ يا بيت يا بيت